بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أنا بلال أحمد، والنهاردة هنتكلم عن اليوم ال14 لينا في خطة 52 يوم ألماني. واليوم ده هو مراجعة على الجملة الاسمية والملكية والفعلية وعلى ضمائر الملكية، فهو ده يعتبر مراجعة على كل ما سبق دراسته. أول سؤال عندي Wie ist deine Familie؟ Wie ist deine Familie؟ ده معناها عيلتك عاملة ازاي؟ عيلتك كبيرة ولا صغيرة؟ فأنت ممكن تقول لي كلاين مباشرة، ممكن تقول لي groß مباشرة، ممكن تقول لي meine Familie ist groß أو klein. السؤال اللي بعده wie heißt deine Mutter؟ wie heißt deine Mutter؟ الاسم والدتك ايه؟ اسم والدتك ايه؟ وهنا قلنا دايني عشان موتا الارتكل بتاعتها دي، فانت ممكن تقول لي علا مباشرة، ممكن تقول لي زي است علا، ممكن تقول لي مايني موتا است علا، ممكن تقول لي مايني موتا هايست علا. جاوب بالطريقة اللي تعجبك. طيب بعد كده هنا اسم والدك ايه او والد حضرتك ايه؟ فهقول لك wie heißt dein Vater؟ wie heißt dein Vater؟ اسم والدك ايه؟ وممكن اقول لك wie heißt ihr Vater؟ اسم والد حضرتك ايه؟ وقلنا هنا dein وإيه عشان فاتا الارتكل بتاعته der. طيب حضرتك ممكن تقول لي احمد مباشرة، ممكن تقول لي ايه است احمد، ممكن تقول لي mein Vater ist احمد، ممكن تقول لي mein Vater heißt احمد، اسمه احمد. فجاوب بالطريقة اللي تعجبك. طيب بعد كده انا عايز اسالك، اقول لك عمر والدك او والدتك ايه؟ فهقول لك wie alt ist deine Mutter؟ wie alt ist deine Mutter؟ عمر والدتك كام؟ وممكن اقول لك wie alt ist dein Vater؟ عمر والدك كام؟ هنا ممكن تقول لي العمر مباشرة، يعني ممكن تقول لي مثلا sie 70 Jahre alt، ممكن تقول لي sie ist، وممكن تقول لي er ist. برضو زي ما قلت جاوب بالطريقة اللي تعجبك. عايز اقول لك حضرتك عندك اخوة يعني ولاد وبنات مع بعض، فاقول لك hast du Geschwister؟ hast du Geschwister اللي هو انت عندك اخوة. وممكن اقول لك haben sie Geschwister اللي هو حضرتك عندك اخوة. فانت لو عندك هتقول لي مثلا يا ich habe مثلا 3 Brüder، انا عندي 3 اخوة ولاد، und eine Schwester وعندي ايه اخت بنت. ممكن تقول لي ich habe einen Bruder اللي هو انا عندي اخ ولد، aber keine Schwestern وما عنديش بنات، ولا يوجد عندي ايه بنات. وطبعا كاين وكايني احنا شرحناها ايه بالتفصيل قبل كده. طيب ممكن تقول لي nein ich habe keine Geschwister؟ nein ich habe keine Geschwister، لا انا ما عنديش اخوات. طيب انا عايز اقول لك انت كم عمر اختك او كم عمر اخوك؟ فهقول لك wie alt ist deine Schwester؟ wie alt ist deine Schwester؟ ممكن اقول لك wie alt ist dein Bruder اللي هو عمر اختك كام، وعمر ايه اخوك كام. وهنا لما جينا قلنا دايني قلنا داين عشان الشفيستا الارتكل بتاعتها دي، ولما هنا جينا قلنا داين بغودا عشان بغودا الارتكل بتاعته ايه؟ بتاعته ديا. فهنا انت ممكن تقول لي العمر مباشرة زي ما اتفقنا قبل كده، ممكن تقول لي زي است، ممكن تقول لي ايه است. طيب انا عايز اقول لك اخوك بيشتغل ايه؟ فهقول لك was arbeitet dein Bruder؟ was arbeitet dein Bruder؟ وممكن اقول لك was arbeitet deine Schwester؟ وهنا لما جينا قلنا arbeitet قلنا كده عشان صرفنا arbeitet مع الايه؟ مع بغودا اللي هو احنا لو شلنا بغودا على بعضها هنحط مكانها مين؟ الضمير ايه. وهنا برضو لو شلنا شفيستا هنحط ايه؟ هنحط الضمير زي. وفعل arbeiten او يعمل بيتصرف arbeitet مع ايه ومع زي. وهنا لما جينا قلنا ايه، هنا لما جينا قلنا داين وقلنا دايني عشان بغودا الارتكل بتاعته دي، ولما هنا قلنا دايني عشان شفيستا الارتكل بتاعتها دي. بعد كده was macht dein Bruder beruflich؟ برضه هو نفس السؤال، اخوك بيشتغل ايه؟ وهنا deine Schwester اختك ايه بتشتغل ايه؟ وهنا انت ممكن تقول لي لغة مباشرة، ممكن تقول لي Lehrerin مباشرة، وممكن تقول لي er ist Lehrer او sie ist Lehrer برضه ايه مباشرة. بعد كده ممكن اقول لك wie alt ist
dein Großvater? Wie alt ist dein Großvater؟ ده معناها ايه؟ ان عمر جدك كام. وهنا dein Großmutter اللي جدتك، عمر جدتك كام. وهنا زي ما اتفقنا ممكن تحط العمر مباشرة، وممكن تقول لي زي است او ايه او ايه است. يعني حضرتك بقى هتحل الاسئلة دي وتختبر نفسك فيها. اتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو ده. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.